صباح الخير البنات، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ مزيانين هانيين؟ نتمنى تكونوا كلكم على خير وبخير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم جيت معكم في فيديو جديد. كما كتشوفوا البنات غادي نبدا معكم الروتين. هنا كما كتشوفوا هذا البيت هو اللي كنجلسوا فيه، هو اللي كناكلوا فيه، هو اللي كينعسوا فيه وليداتي، يعني فيه الدرك بزاف. المهم غادي نضرب له واحد التخميله. نبداو الفيديو ديالنا بصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. هنا كما كتشوفوا البنات رمضان مشى، الحبيب مصاب غير الصحيحة والسلامة وطول العمر ان شاء الله. رمضان دغيا داز هاد العام، ما حسيناش به نهائيا البنات، والله ما حسينا به. ما عرفتش واش كلشي ولا غير انا بعدا ما حسيتش برمضان نهائيا. المهم الله يخلي غير الصحيحة والسلامة، هاد الشيء اللي كاين. هنا كما كتشوفوا ما غنديرش الشغل كامل في دقه، لان بنادم راكم عارفين الصيام مع الشغل مع الكوزينة مع راكم عارفين اللي كاين. اول حاجة غادي نديرها غادي نحيد هاد المخايد والطلامط وغادي نصبنهم، ولا غد ليه ان شاء الله عاد غادي نضرب له تسيقه وحكه. هنايا ها نتوما كتشوفوا البنات البيس راه خاوي، خصني غير نحيد هاد المخيدات ونحيد هاد الطليمطات. والمهم الحوفه ما غاديش نصبنهم دابا، الحوفه كنصبنهم حتى للصيف، لان دابا ما غيبغيوش يلبسوا لي دغيا. غادي نجمعهم ونفضهم ونشمشهم وصافي. المهم اللي درتها غادي نشاركها معكم ان شاء الله، خليكم معايا ما تمشيو فين. هنايا البنات كما كتشوفوا حيد ديك الطلامط، حيدت ديك المخايد وستفتهم على واحد الجهة. بالنسبة للحوفه نفضتهم مزيان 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 ودرتهم يتشمشوا، عاد غادي نطويهم ونحيدهم حتى النهار اللي غادي نخمل. وبالنسبة للبيت هانتوما كتشوفوا خويتو كامل، حيدت الرواق، حيدت كلشي، والطلامط والرويقان ومخايد راهما غادي ندوز باش نديرو في الماكينة باش نصبن كلشي. نهار غادي يكون عندي غير ديال التصبين، ونهار الثاني عاد غادي نخمل فيه، لان الا جيت ندير كلشي في دقه واحدة صراحة الله صعيب الحال. صافي هنايا البنات كما كتشوفوا اليوم راه نهار الثاني ديال التخميل. غادي كما تشوفوا خرجت البيت كامل، حيدت له ديك السدادر وديك المطارب، المهم كلشي خرجته ديتهم للصالون، لان صراحة الله ملي كتخوي هنايا وحتى الصالون حتى هو راني هازاه، حتى هو راه غادي نضرب له حكه وفركه، وراني صبنت له الطلامط والرويقان، المهم صبنت له كلشي، صبنت له الزربيه. صافي هنايا غادي ندوز غادي نخمل ان شاء الله، غير غادي نحك باش، لان ضروري كتنقصوا عليكم الشغل، نهار كتصبنوا فيه ونهار كتخملوا فيه، اما الا جيتو تشاركوا كلشي راكم توحلوا صراحة الله. وهنايا البنات كما كتشوفوا حكيت هاد السرجم كان عامر بالغبره، ما نقولكمش واحد الغبرة واحد الغبرة وواحد العجاجه عندنا هنا في طنجه، الله يلطف بينا وصافي. هنا كما كتشوفوا ضربت البيت غسله والسراجم لل rideau، المهم كلشي غسلته. غادي نسيقو ونشفو وغادي نرجع ليه الفريش ديالو. هنا كما كتشوفوا راني غسلته نقيته رديت له الفريش ديالو، ودابا غادي ندوز باقي الطواليت هيداك. دابا غادي ندوز ان شاء الله للصالون حتى هو غادي نخويه. هنايا البنات من بعد ما رديت داكشي البيت الموطعو، هنايا دوزت عاوتاني للصالون نضرب له واحد الحكة وفركه حتى هو راه الغبرة ما نقولكمش. صافي كالعادة التخمير راه معروف وراه كلشي كيخمل. هنايا غادي المهم غادي نغسلو، راني حكه الحيوط، حكه السراجم، حكه كلشي. هنايا راه بنتي راه جالسة كتعاونني. صافي غادي نسالي التخميل وغادي نرجع عاوتاني كل حاجة لبلاصتها كالعادة. صافي ضروري صراحة الله البنات بنادم مني كيخمل والله حتى كيرتاح نفسيا. صافي هنايا غادي نبدا نجمع ديك الماء ونشف الصالون ونرجع كل حاجة بلاصتها. صافي هنايا كما كتشوفوا من بعد ما نشفت الصالون ونشفت كل شيء، دابا غادي نرجع له السدادر، ولكن ما غاديش نفرشو دابا. هنا البنات صراحة الله الزربيه راني باقي ما مشيتش موراها، راني ديتها المصبانه وباقي ما رجعتش موراها، غادي وقفتهم هكايا على ما نجيب الزربيه، ومن بعد عاد غادي نفرش الصالون. هنايا البنات كما كتشوفوا فرشت البيت من بعد ما ساليت التخميل وساليت كلشي، بقى لي عيط لامط. هنايا فرشت البيت ديالي كما العادة، كما كتشوفوا النقا ما كاينش بحالو. راه 3 ايام وانا في هذا التخميل هذا، صراحة راه ماشي فيديو واحد، راه 3 ايام وانا كنخمل، نهار ديال الجبيد ونهار ديال التصبين ونهار ديال التلميط وباش تخشي المخايد وتخشي كلشي. والزربيه البنات راني ما جبتهاش، مشيت للمصبانه وما لقيتهاش واجدة، لقيته باقي قال لي عاد وصلتها النوبة، يعني باقا فازكه، قلت له ماشي مشكل. المهم ديبانيت بالحصيره حتى هي راها زوينة. المهم فرشت الحصيرة ديالي، فرشت الصالون ديالي كما كتشوفوا. اليوم راه الليلة 27، الله يدخلوا علينا بالصحة والسلامة وطول العمر ان شاء الله. هنايا غادي نشارك معكم الجليلبات اللي خيطت. هذه الجلابه ديالي وهذه الجليلبه لبنتي. كما قلت لكم اليوم راه الليلة ديال 27، غادي نخرج بنتي، غادي نخرجها ونقش لها ونصورها. وهنايا كما كتشوفوا كنوريكم شنو شريت لها. شريت لها ال body والسروال، وشريت لها صبيبط في البيض باش غتلبسهم مع الجليلبه. وهنايا غادي نوريكم عاوتاني انا ما شريتش البيض، شريت الموف وشريت صبيبط حيت عندي ال sac في الكحل. وهنايا شريت ال chaîne حتى هو في الموف. وكانت هذه هي الجليلبه ديالي البنات اللي خيطت انا وبنتي. صراحة كيعجبني نخيط انا وبنتي بحال بحال، وحتى هي كتقول لي ماما خيطي لي بحالك. ايوا هذا ما كان اللي عنده وليداتو الله يخليهم له. المهم مني غنخرج غادي نصور معكم. هنايا البنات كما كتشوفوا بعد ما فطرنا وسالينا لبست لبنيتي ولبسنا وخرجنا انا وياها. ولكن واحد الشرقي البنات ما نقول لكمش، واحد الشرقي راني خرجتها غير درت لها خاطرها وصافي. حتى كنت ما غنخرج ووليت خرجت لحقاش ضروري خصني ندير لها خاطرها. الجليلبه ديالها هي لبستها ليها البنات والصبيبط. وهنايا خرجت درت لها الحنينه وصورتها ودرت لها خاطرها ورجعنا كنجريو لان واحد الشرقي. وهكاك البنات راه الدنيا عامرة ما نقول لكمش، الدنيا تبارك الله مطرطقه، وخا الشرقي وخا العجاجه. ايوا الحمد لله وصافي. الانسان كيبغي يخرج ويفرح والعواشر هادو. وصورت بنيتي كما كتشوفوا. المهم صورتها وعاد غادي نكمل لها النقيش في اليد الاخرى. صافي هنايا صورت بنتي ودرت لها خاطرها. صراحة الله كنت باغا ندير لها التخليله ولكن كلشي غالي ما شاء الله وصافي. كنتمنى هذا الفيديو يكون الاعجاب ديالكم.